في تلك العينين يقطن الكثير من الألم القديم. الأم بعيدة كل البعد عنها ولا تأبه لأمرها. المقربون يتخطون حدودهم معها لدرجة الاعتداء الجنسي، لتحمل بعمر 14 ومن ثم تحرم من الأطفال للأبد. لكنها لم تستسلم للقدر وستحاول حتى تصل، ووصلت. أغنى امرأة سمراء في الولايات المتحدة، والوجه الأشهر في تاريخ التلفزيون الأمريكي، وصاحبة البرنامج الأكثر شعبية، أوبرا وينفري. سمراء غيرت قوانين الشهرة وهزمت كل الظروف. الطفولة المأساوية. عاشت أوبرا وينفري المولودة في 29 من يناير عام 1954. عاشت طفولة ليست بالعادية على عكس أقرانها. تنحدر أوبرا من ولاية ميسيسيبي، وتحديدا من أحد الأرياف الأمريكية التي كانت تعيش حالة من الفقر واليأس الشديد، ويعيش سكانها بشكل رئيسي على الزراعة. في ذات المنطقة عاشت أوبرا ظروفا صعبة، فقد انفصل والداها عن بعضهما بسرعة، وعاشت مع جدتها التي كانت تطمح لأوبرا أن تصبح خادمة في البيوت، وتتمنى لها أن تحظى بأشخاص بيض يعاملونها بلطف. أرسلتها جدتها في عمر 6 للعيش مع والدتها التي كانت تعمل بتنظيف البيوت أيضا، لتتعرض أوبرا للعديد من المضايقات الجنسية. ذكرت منها أنها تعرضت للاغتصاب وهي بعمر 9 سنوات من ابن عمها، إضافة للاعتداءات الأخرى من قبل رجال آخرين. وعند بلوغها سن 14 كانت حاملا بطفل غير شرعي، والذي أخفت حملها به عن العالم وجعلته سرها. تلا تلك الحادثة وضع والدتها لأختها غير الشقيقة والتي تصغرها سنا لدى عائلة أخرى للتبني، ما دفعها لمغادرة المنزل والانتقال للعيش مع والدها الذي كان يقيم في ناشفيل ويعمل كحلاق. وأخبرته عن الحمل وهي في الشهر 7، وبالتحديد في ذات اليوم الذي جاءها المخاض فيه. أنجبت أوبرا طفلها، لكنه رفض العيش في تلك البيئة ليتوفى بعد أسبوعين من ولادته. قالت أوبرا مرة في إحدى المقابلات أنها أسمته كنعان، ولأن هذا الاسم يعني الأرض الجديدة والحياة الجديدة. ولم يتركها والدها وحيدة في هذه الظروف، بل جعلها تعيش بأمان واستقرار معه وزوجته، وأخبرها أنها تستحق فرصة ثانية وعليها ترك الماضي المؤلم خلفها لتنهض أوبرا بكامل قوتها وتهزم كل ما قد مضى. لا مجال للعودة. كان صوت بداخل أوبرا يخبرها أنها تستحق، لتخرج قواها من عمق ألمها وتنهض من جديد. لتبدأ أوبرا بالترشح لمسابقات ملكات الجمال، وتفوز بلقب ملكة جمال بلاك تينيسي في عام 1972. تقول أوبرا: لم أكن لأخطط لشيء واحد على الإطلاق، لقد قادتني غريزة قوية وقمت باختيارات بناء على ما كان مناسبا لي في ذلك الوقت. تمكنت لاحقا من العمل كمراسلة بإحدى قنوات الراديو وهي بعمر 19، ما ساعدها على الدخول للجامعة في ولاية تينيسي، وذلك من خلال منحة تعليمية حصلت عليها. تفوقت أوبرا بين بقية الطلاب، وكونها من أصول إفريقية وصاحبة بشرة سمراء تعرضت للكثير من المضايقات في الجامعة، لكنها تمكنت من اجتياز تلك المرحلة، وانتقلت عام 1976 إلى بالتيمور لتقدم برنامج المحادثة The People Are Talking، والذي حقق نجاحا كبيرا ولمعت فيه الأضواء من حولها. وفي ذات الوقت استمرت بتقديمه ل8 سنوات متتالية، ما دفع محطة شيكاغو للتعاقد معها، فقدمت برنامجها الخاص AM شيكاغو، وباتت من أكبر المشاهير في الولايات المتحدة. وفي عام 1986 كان الظهور الأقوى لوينفري، حيث أطلقت برنامجها الحواري الخاص The Oprah Winfrey Show، وذلك بالتعاون مع شبكة ABC، والذي بدوره حقق شهرة عالمية واسعة لها.
حيث عرض على 125 قناة وترجم لعشرات اللغات، ويبلغ عدد مشاهديه أكثر من 10 ملايين. بعدها بسنوات قررت شراء حقوق ملكية البرنامج من الشبكة، ونجحت بذلك لتعيد تخطيط العمل والتجهيزات بعدما أطلقت شركتها الخاصة للإنتاج هاربو، وهو الأمر الذي جنت عبره الكثير من المال من خلال بيع البرنامج للقنوات التلفزيونية، فقد استضافت خلاله العديد من المشاهير كان أبرزهم مايكل جاكسون وبيل كلينتون وكونداليزا رايس. واستمر البرنامج بحصد الشهرة أكثر وأكثر حتى أوقفته في العام 2011 في الوقت الذي كان يعرض على 212 قناة ويبث في أكثر من 100 دولة حول العالم. لكنها قررت التوقف والانتقال للعمل بشكل أوسع في شبكتها الجديدة ذا أوبرا وينفري، والتي دمجتها مع شركتها السابقة وتحالفت فيها مع شركة إنتاج ضخمة. ومع نجاحها في البرامج الحوارية، فإن أوبرا قد شاركت في العديد من الأفلام والمسلسلات، ورشحت في إحدى المرات لجائزة أوسكار لأفضل ممثل مساعد. بعيداً عن الكاميرات والعمل، فقد صنفت مجلة فوربس أوبرا على أنها أغنى امرأة إفريقية أمريكية في القرن العشرين، والمليارديرة الوحيدة ذات البشرة السمراء ل3 سنوات. وفي عام 2005 سمتها مجلة بيزنس ويك بأعظم فاعلة خير في التاريخ الأمريكي. اليوم تقدر ثروة أوبرا وينفري بأكثر من $2,900 مليون، وتعتبر من أشهر الوجوه الإعلامية في التاريخ الأمريكي، ولا تزال تترك أثراً في أعمالها الإنسانية والتوعوية، وحتى في برامجها التي تقدمها التي أثارت الضجة والجدل في كل العالم، لتكون أوبرا بذلك قد انتقلت من كونها فتاة بائسة فقيرة إلى أشهر وجوه الولايات المتحدة الأمريكية. وتختصر أوبرا قصة حياتها في كلمات بسيطة، هي السعي لأقصى تعبير عن الذات. فما رأيك بقصة أوبرا وينفري وكيف تراها؟